بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. نتابع الحديث حول نفس العنوان السابق، وهو منهج القرآن في بيانات الردة. هل الردة مفهوم ديني أم سياسي؟ الارتداد في المفهوم القرآني هو شأن داخلي بحت، ويكون وردت كلمة الارتداد في القرآن، ولكنه شأن داخلي بحت، ويكون بين الأحلاف المتحالفين. يرتد حليف عن حليفه، لا يختص بالمسلم، فقد يرتد قرآنيا المشرك والكتاب والمسلم، وليس كما ذهب الفقهاء في تخصيصه بالمسلم. الارتداد في المفهوم القرآني نتكلم، وذلك حينما يخون عهده بغض النظر عن دينه. مفهوم سياسي وليس دينيا. فرد، المرتد فرد أو جماعة، كما أنه لا شأن له بالناس الذين لم يرتبطوا معنا بعلاقة. فلو نقض عهدنا طرف ما، فأصدقاؤه قبل نقض العهد والردة لا يكونون مرتدين، إذ لا عهد بيننا وبينهم فنقضوا، ولم يؤسسوا علاقة جديدة مع المرتد مكافأة على نقضه عهدنا. بما أنه نقض عهدنا أسسوا معه علاقة لأنه نقض العهد، فهم أغراب عن القضية. فيمكن لنا أن نكون أصدقاء معهم بغض النظر عن علاقتهم بعدونا. فالردة شأن داخلي بحت. كان النبي صلى الله عليه وآله محبا للصلح والتحالف على البر، كثير العهود مع المختلفين والمخالفين، يكره الحرب والخصومة، ويتدين بالوفاء بالعهد، ويجرم الخيانة. وقد أشار القرآن لبعض عهوده، قال تعالى: كيف يكون للمشركين عهد، أي كان لهم عهد. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. فإذا كان الرسول يعاهد المشركين. فعهوده مع اليهود مشهورة، وعمد لتجديد الأحلاف القديمة مع جده عبد المطلب وأبيه عبد الله. سيرة معروفة منه صلى الله عليه وآله نادى بها وتمناها وتبناها. ولكن في أحيان عصيبة يتخلى الحليف عن حلفه المبرم لصالح العدو المحارب مقابل مال أو أي عرض مادي أو لأي سبب، كما فعلت قبائل من اليهود والمشركين، فيخل بالتوازن ويضعف نفوس الأحلاف الآخرين. فكانت الخيانة مما يعظم منكرها عند النبي، فيقف موقفا رادعا منها، خصوصا وقت الحرب والخطر. فكذلك فعل مع بني قنيقاع
وبني النضير. وإذا ظن بقوم خيانة بعث إليهم على سواء ولم يبادلهم غدرا بغدر. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. فنقض العهد بالحرب والعداء ردة. نقض العهد بالحرب والعداء ردة. هذه الردة ردة تستوجب الرد. فنقض العهد بالحرب والعداء من كنت حليف إلى صرت محارب ردة عن الحلف تستوجب الرد. ونقضه بلا حرب ولا عداء خيانة تستوجب الحذر. وهكذا حدث ويحدث أيضا مع الأفراد المصرة على هدم الدين من الداخل وليس كأحلاف قبلية، كفعل يهود المدينة. كانوا يدخلون إلى الإسلام متظاهرين ويخرجون معلنين. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ردة مكر لا ردة فكر. وفي الآية التالية مثال لفئة أخرى من الناس ارتدوا لسبب آخر، وهي شأن داخلي أيضا. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة. فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. نأخذ هذه الآيات فقرة فقرة. فأولى لهم طاعة وقول معروف. ما معناها؟ معناها إن كان مانعهم من الجهاد سبب نفسي شخصي فلو صرحوا به للنبي وأنهم يهابون الحرب لكان خيرا لهم لتتم معالجة مخاوفهم قبل المشكلة. ولتصرف معهم النبي بما يعينهم ولوضعهم مواضعهم التي هم قادرون عليها. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. ما معناها؟ فما داموا لم يتكلموا ولم يبينوا مشكلتهم كان عليهم الثبات والاستعانة بالله على تثبيت قلوبهم حتى لا يتراجعوا وينكصوا ويرتدوا ساعة الحرب فيوهنوا من عزائم إخوانهم
ويوقعوا بهم في المهالك. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ ما معناها؟ ألم يدر في خلدكم أن تراجعكم وخذلانكم والحرب قائمة سينتج عنه فساد كبير وقتل وهزيمة لإخوانكم وأرحامكم ممن هم صامدون بعد أن ارتدتم وخلفتموهم في الميدان؟ أولئك الذين فعلوا ذلك أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم، الذين فعلوا الخيانة والردة وخلفوا إخوانهم منفردين في الميدان، أولئك الذين لعنهم الله، استحقوا اللعن. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ ما معناها؟ قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. نبه القرآن على عدم التولي: ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فقد عالج القرآن في آيات كثيرة ما كان مفروضا أن يكون علاجا لقلوبهم لو أنهم كانوا سامعين متدبرين، ولكن قلوبهم منذ زمن وهي مقفلة عن سماع ما يحييها، فكان النكوص نتيجة طبيعية. إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم، ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. الآيات هنا تكشف العلل المستورة لردتهم، وأنها الخيانة، وأن هؤلاء الذين ارتدوا من الميدان لم يكن عن خوف وإنما عن مؤامرة، كانوا على اتصال بقوم آخرين يكرهون آيات الله وما نزل من الحق فواعدوهم الخذلان. كيف نشأ حد الردة وترسخ؟ لفهم ذلك لا بد من الحديث عن حروب الردة أو حروب ما سمي بحروب الردة. لا يمكن حين الكلام في الردة إلا الوقوف عندما عرف بحروب الردة. هل كانت حروب الردة ردة عن دين وعقيدة أم خلافا سياسيا بين أحلاف؟ اختلف الخليفة أبو بكر وعمر في تشخيص الحل لمشكلة القبائل المانعة لتسليم الزكاة، إذ لم يكن عمر موافقا لأبي بكر في تشخيصه منذ البداية، وظل على رأيه حتى النهاية، وإن كان التزم بطاعة أبي بكر كخليفة، وظل ينصحه ليعدل عن طريقته في مانع الضريبة، فقال: قوم شحوا بأموالهم أتقاتلهم؟ إلا أن أبا بكر أصر على أن تؤدي له القبائل ما كانت تؤديه لرسول الله صلى الله عليه وآله على التمام، ولم يقبل التفاوض معهم على اتفاق جديد. وهنا موضع المشكلة، فقد كانت القبائل في أحلاف مع الرسول صلى الله عليه وآله، فلما توفي أرادت إعادة النظر في الاتفاقات وتجديدها وفقا لشروط جديدة،
هذا كل ما في الأمر. ولكن أبو بكر وهو يقوم على دولة ناشئة كخليفة وجد أن في ذلك وهنا تظنه القبائل فيه، فيزيد الممتنعون والمتمردون، فآثر الحرب على التفاوض. فالأمر برمته لم يكن عقائديا بل سياسيا، وإنما أدخل لاحقا في العقيدة خدمة لأغراض سياسية. وحروب ما سمي بالردة لم ينهها كمشكلة انتصار أبي بكر، بل أنهتها تدابير الخليفة عمر. فماذا فعل؟ ببساطة أعاد التفاوض مع القبائل، وأعاد الولاءات التي كانت قائمة مع النبي على أسس جديدة، وأكرم رجالاتهم وحرر سبيهم، وعين بعضهم فيما يرضيهم وأراهم ما يحبون، فانقلبوا يقاتلون معه. وهذا هو النصر الأكيد في حروب ما سمي بالردة. كيف تحول الردة ما سمي إلى حد؟ تم تحريف موضوع الردة من كونه سياسيا لا يختص بالمسلمين، وإنما بكل مرتبط بشأن معهم في حلف، وحول إلى حد ديني يتعلق بتغيير الدين، حتى لو لم يكن وراءه خيانة وغدر وسياسة. شخص بدل دينه، تغيرت قناعته. ولأجل تثبيت هذا التحريف تحتاج إلى أسانيد الآن جديدة تتابع تحريفك. تتابع الوضع في الحديث إسنادا لمرادهم من رسم الردة كحد من الحدود. أولا قرروا أنه حد، ثم ذهبوا يضعون أحاديث. فحينما تزور فهما للأحداث فإنه يدفعك لمتواليات من الموضوعات، تماما كالذي حدث حين قرروا أن النبي كان يخير الناس بين الإسلام والسيف. مفهوم الردة في القرآن هو خيانة طرف عهدا مع المسلمين بأن يوالي عدوا على المسلمين، أو يتجسس له، أو يؤوي جواسيسه، أو أي فعل من أفعال الخيانة، لا ارتباط للأمر بدين المرتد، ولا ارتباط لها بالدين بالضرورة. وأكبر دليل على أنها لم تكن حكما دينيا في مسألة تبديل دين ومعتقد عوضا على أن تكون حدا من الحدود تباين الموقف فيها، فمرة يعاقبون الخلفاء، ومرة يعفون، ومرة يتجاهلون، ولم يستتيبوا كحل لها، لأنها ليست فكرية. كل ردة بقدرها وقدر خطورتها وزمانها ومكانها. فكان النبي يكتفي غالبا بالبيان والكشف، يتلو على مسامعهم ما يتنزل فيهم من القرآن، لم يقتل مرتدا ولم يعاقبه بدنيا، بل ورفض ذلك بشكل قاطع كلما دعي إليه، فيقولون محمد يقتل أصحابه. وأقصى ما فعله بأصحاب مسجد ضرار أن أحرق وكر مسجدهم وفضح مكرهم، لأن ذلك كان كافيا في تحطيم مؤامرتهم، ولم يقتل أحدا منهم وهم معروفون. وأبو بكر قتل وأسر وسبى وأحرق بعضهم،
وأيضا عفا وأطلق وصاهر بعضهم الآخر. وعمر عفا وحرر السبايا وأعاد الاتفاق وكسب المرتدين جملة. طيب، فتباين المواقف بين الثلاثة يدل على أن الردة الثلاثة، يعني كانوا هم رؤساء الدولة، ليست حداً في الدين، وإنما معالجات سياسية، إذ لو كانت حداً لما تفاوت العقاب ولا تقبل عفواً وشفاعة، إذ الحدود عقوبة يعرفونها عقوبات مقدرة لا يدخلها العفو، تعريفهم للحد أشد من القصاص، إذ يعرف القصاص بأنه عقوبات مقدرة يدخلها العفو. فأين هو التقدير وأين خروجها عن العفو؟ مختلفة العقوبات من القتل إلى العفو. فهذه الأحلاف القبلية التي اختلفت مع أبي بكر قد كانت في حلف مع النبي صلى الله عليه وآله، وبعد وفاته صلى الله عليه وآله كان لهم رأي آخر، فسره عمر فهمهم بقوله: قوم شحوا بأموالهم لا يريدون يدفعون، أي أنهم أرادوا تغيير بنود التحالف وفقا للمستجدات، فحوربوا منعا للرأي الآخر، من حقهم أن يبدلوا، حوربوا مع أن بعضهم ليسوا مسلمين، فأطلق على هذه الحروب حروب الردة، بعد ذلك سميت حروب الردة. فهل هذه الحروب لإرجاعهم للدين وأكثرهم ليسوا مؤمنين به، أم لإرجاعهم للحلف لأنهم كشفوا ظهر المسلمين؟ رأي المرتدين الذين سموا مرتدين أنهم أبرموا اتفاقا مع محمد، فالاتفاق لم يبرم إلا مع النبي، وبوفاته انتهى معناه. فهذه الأحلاف كانت قائمة أساساً مع أبي النبي عبد الله، وجدد النبي تحالفه معهم. لماذا؟ بعد أن اشتد الحصار والضغط عليه من أجل حمايته من الخطر، وهم غير مؤمنين به، والحلف ينتهي بشكل طبيعي مع موت الطرف الآخر وهو محمد صلى الله عليه وآله. وكان من المفروض أن يتم التحاور معهم إذا كانوا راغبين في تجديد الحلف، لأنهم لا يفهمون بعد معنى الدولة، وعقولهم لا تفهم الأحلاف إلا أنها قبلية عائلية. أبو بكر ليس ابن محمد وليس من بني هاشم، حلف آخر الآن. فإبرام لا يفهمون دولة، فإبرام حلف جديد يحتاج إلى اتفاق على مبادئ جديدة، لأن جميع الأحوال والظروف قد تغيرت جذرياً. فقد عمد النبي صلى الله عليه وآله لتجديد حلف أبيه عبد الله ضمن الشروط والمستجدات. هذه طبيعة الأحلاف العربية وليس على ما كان، وهذا المبدأ لا يزال سارياً حتى اليوم. فمثلاً عند وفاة رئيس دولة ما، فمن يأتي بعده فأول بيان له هو الحفاظ على العهود الدولية المبرمة، ومن حق الدول الأخرى مراجعة عهودها وتعديلها أو تحسينها على ضوء المستجدات، تغيرات حدثت، وهذا ما لم يتفقوا عليه بين الأحلاف. اختلف معهم
فجردت السيوف من أغمادها وسفكت الدماء. وعلى أساس هذه الفتنة تم تشريع أحكام المرتد. أما في دين الله فلا وجود لهذا التشريع. وفي القرآن الكريم آيات صريحة وشواهد لا يمكن تأويلها وتحريف مقاصدها، لا بنفي ولا بنسخ كما زعم البعض. فمثلا: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. هل ثمة من ينفي أن الكفار قاتلوا المؤمنين ليردوهم عن دينهم؟ وهل ثمة من ينفي أن واجب المؤمنين هو الدفاع عن إيمانهم؟ وهل ثمة من يزعم أن هذه يمكن نسخها؟ فهل المكرهون ممدوحون أم مذمومون في هذه الآية؟ الذين أرادوا أن يكرهوا المؤمنين حتى يرتدوا مدح في الآية لهم أم ذم؟ لا شك أنه ذم. أم ينهى الدين عن خلق ثم يخالف إليه؟ أنت ذممت من أكرهك على تبديل دينك ثم عدت تكره الناس على تبديل دينهم. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، أليس كذلك؟ إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. أليس حقا للمكره الدفاع ضد مكرهه؟ الآية أعطتنا هذا الحق. فهذا إقرار قرآني بحق كل مكره في الدفاع عن عقيدته، لا يختص بالمؤمن دون غيره. فكما أنه لا يحق له إكراهك فكذلك لا يحق لك إكراهه. هذه كلمة سواء، والقرآن دائما كلمته سواء. ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ماذا المعنى؟ فإن حدث وإن ارتدت فئة جراء الإكراه لكن وشرحت بالكفر صدرا، يعني ضغط عليها ولكنها شرحت بالكفر صدرا بعد ذلك، أو ارتدت عن تبدل في الإيمان تغير رأيها، فهل تقاتل؟ كيف؟ وقد جعل الله أمدها فيمت وهو كافر. أمدها الموت أم أن أمدها 3 أيام كما يقولون؟ الآية صريحة، الموت هو أجلها لتراجع نفسها. فتوبة المرتد كتوبة غيره حتى تبلغ الحلقوم. وفي آية أخرى يقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. خوف لومة اللائم لهو أكبر سبب في ترك الناس الحق وصدودهم عنه، ولا يصمد له إلا القليل، لأنه وقوف ضد التيار
يعيد المرء إلى الصفر ويفقده جاهه وسمعته وأمنه وماله، بل ووطنه وأهله أحيانا، ويفرض عليه الهجرة أو العزلة، بل قد يبيح دمه. فمهما ارتدت الناس فعند الله بدلاء، نوعيون يتحملون الأعباء، لا يخافون في الله لومة لائم. فالفرق واضح بين من يحارب الناس ليفرض عليهم رأيه أو يجبرهم ليرتدوا عما هم فيه طغيانا كقريش، وبين من يرتد كافرا بما هو عليه مختارا. في فرق ما بين الاثنين. فالطاغية الذي يكره يدافع حتى يكف عن طغيانه، وأما المرتد اختيارا فالخيار خياره، والموت فرصته، والقيامة موعده. لا يقتل ولا يحد ولا يسجن ولا يضرب عند كل صلاة، ولا يضيق عليه في المعيشة بما يمسك النفس كما أسسوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.